أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قلنا اعملوا فيها من كل زوجين اثنين إلا ما أهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهو تجري بهم في موج كالجبال نادى نوح ابنه وقال في المهد قال يا بني إني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سأوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وعلى بينه الموج وكان من المغرقين وقيل يا عبد أبلغ مائك وإلى السماء قليه وقيل الأمر وقدر واستوى على الجود وقيل بعدا لقوم السالمين ونادى نوح ربه قال رب إني ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه أمر غير الصالح ولا تسأل لما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم من معك وأمم سنمتهم ثم يمسهم بنا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها ولا قومك من قبلها فاصبر إن العاقبة للمتقين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله خيره إن أنتم إلى المفترون يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين قالوا يا هود ما جئتنا بأبينة وما نحن بتارك آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين إن تقول إلا احترق بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله وأشهد أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنصرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا وآخذ من ناصيتها إن ربي على صراط مستقيم إن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما خيركم ولا تضروه شيئا إن ربي على كل شيء عزيز ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب خليص وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد اتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة لئنهم كفروا ربهم على بعدا لقوم ثمود إلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وأنشأكم من أرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب قال يا قوم إن رأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة ومن ينصرني من الله إن عصيته وما تزيدونني خير تخسير ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فسروها تأكل في الأرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب فحقروها وقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. وعصى الذين ظلموا صيحة فأصبحوا في ديرهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا للثمود. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى فقالوا سلام قال سلام وما لبث أن جاءه بعجل عنيد. ولما رأى أيديهم لا تصل إليهم نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبصرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى ألد أنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم روح وجاءته البشرى يجادلنا بقوم لوط إن إبراهيم لعليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك إنهم لآتيهم حساب خير مردود. ولقد جاء رسلنا لوط ساء بهم وضاق بهم سرا وقالوا هذا يوم عزيز. وجاءه قومه يهرعون إليه من قبل وكانوا يحملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هو أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق إنك لتعلم ما نريد قال أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن